بسم الله. كما كتشوفوا معايا العسل ديالي ديال التفاحة هو وجد، هذا هو القوام ديالو. انا يعني ملي طاب خليته ليلة كاملة، يعني هذا راه اليوم الثاني اللي كنصور لكم فيه. هذا هو العسل، تيجي زوين وكيجي بنين. غير هو انا ما ضفتليش واحد المكونات، زوج المكونات يعني ما عنديش وما كنفضلش نديرهم، اللي هما الشبه والنكهه ديال العسل. يعني الا ضفتوا هاد الزوج المكونات غادي يعطيكم المذاق ديال العسل يعني 100%. ولكن هكا حتى هكا يعني زوين، غير هو يعني ما غاديش يصلح لينا هاد العسل نديرو به معسلات اخرى بحال مثلا البريوات ولا هادي، ما غاديش يصلح ليهم، اولا الشباكيه وغيرها. هذا كيصلح بحال مثلا الملاوي، بغرير، بحال هكا. صافي كما قلت لكم ملي وجد غادي.